الأسابيع الماضية ركزنا على إنهاء الشبكة الخشبية اللي رح تحمل الأسقف المعدنية لبيت أحلامنا، وكانت هاي فرصتنا نكمل آخر وأعلى سقف معلق في البيت. وكالعادة ما بتمر رحلتنا بدون تحديات، من تأخير في المواد لفقدان دجاجة وحتى تعلق الدرون على الشجرة العجيبة وتخرب. بس مثل ما تعودنا نتأقلم، بنكمل وبنستمتع بكل لحظة لأنه شايفين الهدف قدام عيوننا. وهالأسبوع تركيزنا كله على إنهاء السقف الأعلى في البيت ليكون آخر وأصعب مرحلة من مراحل البناء الخطيرة. هلا والله يا جماعة. الأسبوع الماضي يبدو أنه كان صوت الكيكاديز أو السكيدز عالي شوي بالفيديو. اللي كانوا عم بيحضروا على التلفزيون أغلبهم بيقولوا أنه الصوت كان لطيف، ما في عندهم مشاكل. هو بيعتمد حسب كل شخص على أنه جهاز قاعد بيحضر، طبعا حتى من تلفزيون لتلفزيون ممكن يفرق الصوت. وهذا الأسبوع بدي أجرب أستعمل أكثر من طريقة. اليوم لعبت شوي بعيارات الميكروفون، نجرب اليوم نشوف كيف الصوت راح يكون، وبكرة بدي أجرب طريقة تانية وحكوا لنا أنه يوم بيكون الصوت أفضل على أساس نعتمد هاي الطريقة لباقي الفترة، لباقي موسم السكيدز، لأنه هدول لسه موضوعهم بده وقت، تقريبا بدهم شهر لحد ما يروحوا. معلومة غريبة، هدول السكيدز الفصيل اللي طالع عنا حاليا بالتحديد بتطلع كل 17 سنة مرة، يعني الآن بضلوا يصفروا لحد ما يتزاوجوا ببيضوا. اليرقة بتنزل تحت الأرض عند شروش الشجر، بتضلها تتغذى على الشروش، بتشرب المي منها، وبعد 17 سنة بترجع بتطلع. هدول النوعية رح نرجع نشوفهم سنة 2042 إذا الله أحيانا. على كل حال نجرب اليوم هذا السيتنجز على المايك وخبرونا كيف بيكون الصوت عندكم. تحت الخشب، تحت البورد. تبي بجوز زاوية مش مرصوصة. مين هاي الزاوية تنقص عشان اللي بعدها يدخل فيها، تلبس جواتها. كمان كمان كمان، يلا ادفشي. شحطة صغيرة 100%.
تعال شوف تعال. هيوتها الحشرة اللعينة. اسحبي اسحبي اسحبي. بوكس تيرتل. محممها شكلك؟ محممها؟ انت قصة يا زلمة. هذا إذا وقع اسحبي بس. قديش أنزله عندي؟ قررنا بعد طول تفكير وبحث ما راح نركب سكاي لايتس، راح نفشق عنهم. كثير منكم اقترح انه نفشق عنهم، وهو بالفعل هذا الحل الانسب او الاضبط او الهيلثي اكثر للبيت خلينا نقول. وفي ناس اقترحوا موضوع الدورمر. الدورمر حلو بس اذا الواحد بده يعمله على مساحه كبيره يستفيد منها، مش خرج بس شباك واحد او هيك. واحنا بالاساس لما بلشنا نركب هذا الروف وهذا الهيكل كنا مفكرين في الدورمر، بس الدورمر كان رح نضطر فيه نقص اللي هي الالواح الاخشاب الاساسيه الهياكل، وهذا رح يضعف من قوه ومتانه السقف. فمشان هيك كانت فكره السكاي لايتس اللي يكونوا موجودين بين الرافترز بس، اللي هم بين الاخشاب بدون اي نوع قص. يعني اذا كنا بدنا نضطر لهيك اشي كنت راح اتجه مع سكاي لايت مش مع دورمر، لانه بده شغل اكثر وبرضه معرض لتسريب المي برضه بنفس زيه زي السكاي لايت باختصار. على كل حال راح نشطب الدرب ايدج تبعت هاي الجهه ونبلش نركب الروف الايش الاخضر. الاخضر. يلا فوت تخبى يا زلمه. What? تخبى من المي. This? This is like a mower. And the zip house look at this. But how much will it take for this person to bye-bye? Get yourself in. امسك الملحة.
لو استحملنا دقيقتين تحت المي بس نثبتها اقدر اخذ قياس. اوكي بعدين الشغل جوا. تمام. رجعت عملت شوية تغييرات وغيرت الطريقة اللي بدي اشتغل فيها الرافترز، لأنه الطريقة الأولى كانت راح تكون متعبة وبدها تاخذ وقت طويل. هاي طريقة مشابهة بس شغلها كثير أسهل. فهي القالب جاهز تقريبا، إذا أموره تمام بكرة الباقيين مرة واحدة، بركبهم بنغلف وبنسكرها. هندسة ذهب. هندسة ذهب. نعم. يلا. بطارية عندها خلص 100%. بس مش طابقة. مش مشكلة، ما هي هديك شادة شوي وهاي شادة شوي، هلا بطبقهم. عايش هندسة يعني. هلا بنهندسها. بس جد شكلها حلو مقدم كثير عجبني. وهي هندسنا لك اياه. خلص ضلك فوق. بدي بيم. اتركيه.
معجبة جدا أنا فيهم. لغاية الآن فيش أي بوادر على العشب هون، مش مبين إشي عليه. وقبل يومين نزل مطر غزير جدا، فأعتقد إنه سحب كمية جيدة من البذور. ببين معانا بس يبلش ينبت. والدجاج مبسوط عليه، بيجي يعني عم بياخد نصيبه منه. بس أنا عبيت بذر بكمية مهولة، فمنشوف شو بطلع. وعسيرة الدجاج كمان دجاجة للمرة الثالثة مفقودة. الموضوع صار مزعج جدا، والمزعج أكتر إشي إنه مش عارف شو اللي عم بيجي بياكلهم عشان نقدر نعالجه أو عشان نقدر ندور عليه أو نتربص له. عم بفكر إمتى ممكن يكون عم بيصير هذا الحكي. إحنا طول فترة النهار موجودين برا، حتى الدجاج بفوت بنام وإحنا بعدنا برا. وإنه يكون في إشي عم بفوت عندهم على البيت جوا مستبعدة جدا، لأنه البيت عالي ومسكر، وببين لو في إشي فايت عليهم جوا. بضل احتمال إنه يكون عم بيصير هذا الإشي الصبح بكير. اللي بفكر أسويه إني أغير العيار تبع الباب، يصير يفتح بتأخر شوي، بدل ما يفتح على 6 يصير 6:30 7، اللي نكون على الأكيد موجودين برا قبل ما هم يطلعوا. لأنه فكرة إني أحشرهم أو أعمل لهم سياج مش محببة بالنسبة لإلي. الدجاج قبل ما إنه يكون عم ببيض وبنتج هو عنصر مهم، لأنه بخفف كمية حشرات موجودة عندنا. يعني بتذكر أول ما إجينا على الأرض كنا نلاقي كمية حشرات مهولة، من تكس يعني حدث ولا حرج. بغابة إحنا في كمية حشرات ضخمة ولسه موجود، بس كتير عم بخفف منها. حتى عم بشوفهم بفوتوا على البيت، بشوفوا وين في حشرات وإشي عم بياكلوهم، عشان هيك أنا فاتح لهم المجال يفوتوا جوا. بس لازم ألاقي حل لهذا الموضوع.
جراف تولز بعتوا لنا هذا البربيج الهوز، اشي كتير لطيف، طوله تقريبا 30 متر 100 فيت. تركيبه سهل، والواحد بيخلص من موضوع البرابيش الممدودة بكل الأرض. بينسحب لحاله، مجرد ما الواحد شده لقدام برجع بيعمل ريتراكت لحاله. بتثبت بهدول الأعمدة اللي باعتينهم معاه، بيدخلوا بالأرض بيمسكوه. وفي كمان معاه اللي بده يثبته على أرضية كونكريت، باعتين معاه براغي وروندلات، أشياء يعني للتثبيت بالكونكريت. برضو موضوع لطيف جدا، يعني كتير بيسهل علينا هون. بدل ما الواحد يضل يقعد يلف بالبربيج ويشيله ويوديه، مجرد ما الواحد سحبه برد بيرجع لحاله جوا البوكس تبعه، وبضل محمي من الشمس. طبعا هاي شغلة مهمة، لأنه البرابيش بتخرب أكتر إشي من الشمس. على كل حال المهتم بإشي زي هيك بنحط لكم الرابط بصندوق الوصف إذا بتحبوا تشوفوه. اليوم الأجواء كتير حلوة، بعد يومين من المطر تعطلت الأشغال. اليوم الجو مشمس وحلو، فأكيد اليوم رح نستغله من أوله ونكمل إن شاء الله هذا الجزء من الروف. إن شاء الله يخلص معنا اليوم حتى بكرة نكمل الجزء الثاني إذا قدرنا.
المسافة بين الخيط واللوح على اليمين لازم تكون نفس المسافة بين الخيط واللوح على الشمال. طب ارجع اطلع معناته. الشمسات اشي مرتب. هذا الامباكت درايفر اذا ضل شغال لنخلص البيت بدي اعمل له فاترينا صغيره هيك واحطه بنص القعده. انا ما توقعت يكون هيك صعب. انت لانك الاول كنت متعوده انه بس رفعته مجرد ما ارتفع على السقف خلص، بس هداك السقف لانه ما كانش هالقد ستيب فما في وزن، مجرد ما طلع على السقف بصير وزنه على السقف ما بدايق. هلا وزنه هيك هو عم بكون بنزل يعني. طولي. تمام خلص هو على الحرام. رح اطلع على السلم. اوكي اصبر شوي. ماشي هلا. يلا هيك مش عم نطلع على هذا الشيء. نعمل الأوفر. تمام. قديش بدك تحاسبني على هذا الروف؟ ربنا بحسب الجميع. بدي دوقي. انت اخذتيها حلوه ولا انا اخذتها حامضه؟ طيب شو رايك نجيب لك قارب تصير تنزل فيه جوا البوينت؟ سمول بوت. شو جا على بالك تزرع؟ What's a شو Japanese متوفر pizza? بهالسوق؟ Bye bye, Japanese boo boo head. And these? لا هدول ايش؟ انت بتعرف شو garlic. هدول؟ garlic. Right, بصل. بصل. بدك تزرع البطيخة اللي زارعينها وينها؟ هيني عم بحاول احط لهم شو اسمه Pickle. سماد لانه ضعيف التربه هون. نفس نوع البطيخة تبعت السنة الماضية اللي بتكون صغيرة. لا بطيخ كبير هاي المره، بطيخ رسمي. اوكي. It's gonna be giant. امشي معي ماشي معك. كمان. خذ ماء اطلع. هون احسن.
طب شو بدك تسوي في موضوع السيارة؟ الاشي اللي جبناه هذا الستارتر ولا ابصر شو كان اسمه الدينامو. هذا بدنا نرجعه، بعثت له بدي اعمل له ريتيرن. مش شو صح بدنا اياه. لا الموضوع قصة موجب وسالب. بعد ما طلعت على الانترنت اول اشي فحصت الستارتر ما ماله اشي، اتفقنا 100%. الدينامو المولد شغال 100%. فصلت بطاريات السيارة، ظلت السيارة شغالة امورها تمام. لو في مشكلة بالدينامو السيارة بتطفئ اذا فصلنا البطارية. تمام. بعد بحث لقيت انه هاي النيسان عم بحطوا عليها في سلك بيكون مشبوك عند البطارية، بسموه ريجوليتر، باتري ريجوليتر او منظم بطارية. اوكي. كثير ناس عم تحكي انه هاد بسبب مشكلة. هذا عملوه حطوه على اساس السيارة تصير تخفف صرف بنزين لما تكون واقفة. المحرك الار بي ام تبعته بتنزل عشان ما يصرف كتير بنزين، بنفس الوقت بوقف شحن للبطارية. فشو بصير في فلاكشويشن لما يكون البطارية بتنشحن وبتبطأ، بتنشحن وبتبطأ. شفت حدا كاتب انه هذا هو سبب المشكلة، فصلته. بدي اعطيها كم من يوم نجرب. اذا ضل شغال معناته المشكلة من هذا الريجوليتر. وقتها لازم احكي مع نيسان اشوف شو المشكلة تبعته، ليش الريجوليتر هيك بيعمل. يعني هم اكيد مش حاطينه قطعة زيادة، بس اذا هو المشكلة بدي افكه. بس شو بدنا نجيب لاحقا؟ جيب لنا سيارة كهرباء عشان ببلاش. عشان ببلاش. الشمسات شغالين. اوكي. والألواح الشمسية عم تنتج طاقة. تمام. نصير نشحن. انا بدي تسلا. تسلا بدك؟ شو بدك كهرباء؟ تمام يلا تسلا هلا سعرها بالأرض. يا حرام. لأنه كل اللي معاهم تسلا صاروا يبيعوها جوكر بإيلون ماسك. بتلاقي لك ب 12,000 13,000 تسلا هون طبعا. تسلا ببلاد الثانية لا، لأنه في جمرك كتير. ما بعرف، ما عندي فكرة. في بلاد ما بتحط جمارك. يونان بده هاي السيارة تسلا، بس اللي بتكون البيك اب، شو اسمه هذا؟ السايبر. ايوه بده هاي. هو طلب بده سايبر تراك ابني. هذا بوكسر ابصر كيف. يعني بنحول الشيبينج كونتينر بنحط له عجال بصير سايبر تراك. حلو الخط، حلو، أنيق إليغان.
كنت بدي اجيب في اتاتشمنت ببيعوه بركب على دريل عشان يقص المعدن، بس لقيت هاي الصينية بتقص معدن بنفس السعر تقريبا، هاي والاتاتشمنت، بس هاي ممكن بالمستقبل اقص فيها معدن سميك، مواسير، اي اشي، ففضلت اني اجيب هاي. هلا بدي اجربها، بعرفش كيف راح تمشي. بقدر ادفش من عندي، ادفش. خلينا اطلع. اتركها، امسكها، اتركها. دقيقة انا ما بديش اياها تجرح الالواح. واحد طقطقها. ايوه. نفس. نفس. كن بأمان. مش راح يضل لي مساحة. بدك تروح على الروف الثاني؟ يا الله. استنى. أنا ماسكها. يلا. خلص. تمام، اضرب. ممتاز. مشكلة انا واقف على اطراف اصابعي. بالعمل. One last. Finish the roof. زقفة زقفة لبابا. Yes. المهم انت كنت حاسس بالامان فوق. طبعا وانت تحت. بابا هذا الموضوع. انا كنت بفكر اذا وقعت كيف بدي امسكك. شو ممكن اعمل امسكك؟ كنت لازم الاقي طريقة سريعة بسرعة بديهية هيك لازم امسكك